بسم الله وباسم الأمة. حاجز بسيط في الزوايا الحمراء، غسيل في بلكونة مواطن، نقط على غسيل المواطن اللي تحتيه. ولسوء الحظ إن كان في اختلاف في الأديان، ليتسبب هذا الحادث إلى إشاعات مغرضة. يقولون إن في مصر فتنة طائفية. ناس بتنفخ في النار ويستخدمون الشباب الصاعد وقودا لهذه النار. أنا بحذرهم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.